معناتها واحد كي شخاوي كان وانا قلتها معناتها كان ينجم يكون من افضل لاعبين العالم، ممكن من العشرة الاوائل نتاع العالم. زيدان تونس كان على أبواب بايرن ميونخ، ولكن لعنة الإصابات خلت مسيرته تنقلب رأسا على عقب. كرة القدم التونسية خلقت مواهب كثيرة في السنوات الأخيرة، مثل يوسف المساكني وأسامة الدراجي ويوسف الموهبي وغيرهم، ولكن زيدان تونس ياسين الشيخاوي يبقى الموهبة الأبرز في كرة القدم التونسية في القرن 21. قصة ياسين الشيخاوي ممكن تكون من القصص الدرامية، وممكن تكون كذلك من القصص المأساوية، فخليكم معانا. في مدينة رادس بالضاحية الجنوبية لتونس العاصمة ولد ياسين الشيخاوي في سبتمبر 1986. الشيخاوي ما كانش بارع في الدراسة بقدر براعته في كرة القدم، ولذلك غادر مقاعد الدراسة مبكرا من أجل التفرغ للرياضة. بعد البدايات المبكرة مع النجم الرادسي، الشيخاوي شد الرحال نحو جوهرة الساحل سوسة، وسنة 2000 التحق بصفوف النجم الرياضي الساحلي. في موسم 2006-2007 إدارة النجم الساحلي قررت إعطاء الفرصة لشبان الفريق، والأكيد أن شاب بقيمة موهبة ياسين كانت القائمة أولى به، وبعمر 19 سنة الشيخاوي يلتحق بالفريق الأول للنجم الساحلي. 20 أوت 2006 كان تاريخ استثنائي لياسين الشيخاوي، وهو تاريخ اللي كان شاهد على أول مباراة لياسين، واللي كانت أمام الأمل الرياضي بحمام سوسة في مفتتح البطولة التونسية. في 2 ديسمبر 2006 الشيخاوي لم ينتظر كثيرا حتى يتوج بأول ألقابه مع النجم الساحلي، وكان كأس الاتحاد الإفريقي. وفي 13 ماي 2007 الشيخاوي يتوج مع النجم الساحلي بالبطولة التونسية، وقدم في ذلك الموسم أداء كبير ورسم لوحات فنية خرافية. المهارة الكبيرة اللي يملكها ياسين كان من الطبيعي أن تلفت أنظار الفرق من خارج تونس، وبعد أكثر من عرض فريق الزيورخ السويسري يظفر بالجوهرة النادرة في الميركاتو الصيفي في 2007. أكثر من 7 سنوات قضاها ياسين الشيخاوي في الملاعب السويسرية مع زيورخ، كانت مليئة بالنجاحات، ولكن كانت مليئة بالأحزان والانكسارات أيضا، وذلك بسبب الإصابات المتكررة، وبسبب مواقف ياسين الدينية اللي سببت له مشاكل كبيرة مع الصحافة السويسرية والأوروبية. إصابة الرباط الصليبي، وهي الإصابة الأسوأ للاعب كرة القدم، تعاقدت مع ياسين الشيخاوي، وفي كل مرة كان يستعيد مستواه ويصل إلى قمة العطاء كانت الإصابة تضرب من جديد. في 2008 تعرض الشيخاوي لإصابة في أوتار الركب، وابتعد عن الملاعب لفترة طويلة، وبعد ما عاد لمستواه يتعرض 2010 لإصابة حادة بكسر في قصبة الساق أثناء مباراة المنتخب التونسي والمنتخب التشاد في تصفيات كأس أفريقيا. محمد أمين الشرميطي تحدث عن معاناة الشيخاوي مع الإصابات، فاختصر كلامه كل معاناة الشيخاوي. ياسين الناس يعني اللي يقول لك فراجيل في بدنهم كلهم، لا ما تعرفوش ياسين اللي تري بويسون تبارك الله عليه، ان فري بروفيسيونيل، يخدم برشا، خدم برشا، كوستو، اما سبحان الله هذاك شنو حب ربي اشاك فوا ساعات تصير له حاجات اللي ما تلقى لهاش تفسير. راهو تعب برشا في الكارير نتاعو، الشيء اللي عشته انا ساعات يجيو جاي ما تلقى لهم حتى سبب هكاك يجي وحده يقوم في الليل مخر يبدا يدادي على الوجيع اللي تجيه كل مره في بلاصه. بمجرد رواج خبر اهتمام بايرن ميونخ الألماني بضم ياسين الشيخاوي من زيورخ السويسري، تجندت الصحف الألمانية لشن حملة شرسة على اللاعب التونسي، وفي مقدمتها صحيفة بيد الألمانية لنشرت صورة للشيخاوي وهو يحمل قنبلة، واتهمته بالتطرف بعد رفضه للرسوم الكاريكاتورية المسيئة للرسول صلى الله عليه وسلم. ياسين الشيخاوي اللي كان أصغر لاعب يشارك مع المنتخب التونسي في كأس العالم 2006 منعته الإصابات من مسيرة خرافية، ومواقفه الدينية حالت بينه وبين كبار أوروبا، لتنتهي رحلته في الملاعب الأوروبية في 2015، وين وقع أوراق انتقاله لفريق الغرافة القطري، وانتهى الحلم رسميا في مشاهدة الشيخاوي في مستوى عالي في أوروبا. بين الغرافة والأهلي القطري قضى ياسين الشيخاوي 3 سنوات في الملاعب القطرية لم يعرف فيها نجاح كبير، لأنه الإصابات كانت ترافقه كل شهر، ولذلك قرر الشيخاوي العودة إلى فريقه الأم النجم الساحلي. بعد العودة للنجم الساحلي ياسين الشيخاوي تعرض للإصابة في الأربطة المتقاطعة في مناسبتين، وتعرض للإصابة مع المنتخب التونسي في الكأس العربية أيضا، ولكن آخر إصابة مع النجم كانت الأخيرة، وكانت القشة لقسم الظهر البعيد، ليعتزل ياسين الشيخاوي كرة القدم في سنة 2024 بعد مسيرة حافلة بالألقاب مع النجم وزيورخ، وبعد ما دخل لقلوب التوانسة الكل بمختلف انتماءاتهم بين جماهير النادي الافريقي وجماهير الترجي الرياضي والنادي الصفاقسي وجماهير كل الفرق.